السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الأصدقاء. سامحة تغلو ال live ماشي هو هذاك. من كتقام يلا كش ما تدانسر في المواضيع غصت كلشي مزيان تهنا وكلشي بخير. تنتيوني في الجيج نكرا سميت كرا. دابا كش ماشي نتا وليدي كش ماشي اكس الجيج نتديو فلاس كلشي مزيان. وهاديك شي مسكر مع الدراري بارطاجي بارطاجي الدراري تكرمجي عندها كان المواضيع تنزري غاصه. وانا ديك شنو الدراري j'aime partager الله يجزيكم بخير. لا الدراري كشما الدراري كشما. خمسة الناس يلا دخلوا يلا دخلوا الدراري دخلوا دخلوا. يلا الدراري هاد المواضيع يلا كشمال نناقش المواضيع غير. أنا قلت الله أكبر. الله هذيك شنو الترجمة الدراري. سير على الله سير السي أزول بدا السي محمد شواري الله يحفظك. بارطاجي تكرجم الله يحفظك هذا السي هذا غادي سير live الله يرحم الوالدين. لا الموضوع هذا السي محمد شواري لا الموضوع الجديد الا وين الجمعيات كاع وين الجمعيات هذا محمود لا غير الجمعيات الا مشى ربي المواضيع ربي المواضيع راه سمعتي. سير ياسين ياسين بارطاجي اخويا تكرجي بارطاجي. بس ياسين ياسين سير اخويا الله يحفظك. بارطاجي هاد الدراري تكرجي بارطاجي الله يجزيكم بخير. السلام اخويا السي ياسين ياسين بدا كل عزان كتلقاهم كلشي مزيان كلشي بخير الله يحفظك. يلاه تكلم 20 واحد باش نبداو المواضيع. هاد الدراري هكا يلاه حيدتو دا العشاء. باش نبداو المواضيع اللي ديما الموضوع موضوع ما هو الجمعيات. كيف تجي الدراري كيف تجي بارطاجي كيف تجي الله يجزاكم بخير. باش حتى خصني لينا غوا الفيس هذا انا ما تيس الفيس غواني هذا الدار زعما الله في الفيسبوك وانا نسكران كي زعما شدو غرده يا حق يا خصني لينا غنغلا سميتو الفيسبوك هذا العيون العيون نفس غواني هذا محمود صريح العيون. سير فلاتنا غير الخوت اخويا سير فلاتنا الخوت. غندخل تكشم الدراري باش نبداو الموضوع. مرحبا السي احمد زاكورة، تحياتي لك اخويا. مرحبا على السي احمد زاكورة، مداك لي عزام. انا نقول لك السلامة غير الدكان الشباب اذا محمود من الزين ولا ما ينقرن ولا الاصدقاء الامل تيغيل شلوحنا غلان ولا عرب. تحياتي لكم. بارطاجي مسكين جين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تعالى وبركاته. السي احمد زاكورة مرحبا، تغبرت له تغبرتكم ولكن الدور خلاك راه سميتك راه نزارك راه زراتي سلا زراتي سلا الصوت الدراري، زراتي سلا الصوت، زراتي سلا الصوت. ابو انوار مرحبا، مرحبا ابو انوار مرحبا. لا نغير المواضيع اذا محمود غير لا نغيد باش هايدا محمود كلشي نواحي نترودانت تماروتي رقيتني ولا من تاكن غين ولا كلشي الدراري الاصدقاء كلشي راه داس باغي نزري كرا المواضيع ولا اذا محمود. وانا ديك شمني بارطاجيت كرجم الله يجازيكم بخير ديال القناة، الله يجازيكم بخير ديال القناة محمود المناضل. حتى انت راه خصك تكشمت كما ابونيت كما غجي واخا نجلس نتلوح هكا ظهر كان الفيديوهات المباراه تعاونا ديت الله يجازيكم بخير. النمرة التليفون كاع غلا عنوان وانا ردي صوني شي حاجة ولا ردي صوني ولا شي حاجة يصوني دغيلا. عندنا نمره التليفون كاع نتغ العنوان كاين لايف وانا نتكلم معنا تشرو ادوار نسي صوني ماشي مشكل، ما كاين حتى مشكل. وانا نتكلم معنا غدوار نص اي واحد النواحي نترودان توليدو محمود يصوني السيتي. مرحبا سي حسن جماله مرحبا. سكرات جيم تبارطاجي الله يرحمك والدين تعاونا ديتنا داور سينيرين ضغ اللايف الله يجزيكم بخير. نتلقانا انا استرتم الله يرحمكم والدين راه سكر ابوني سكر ما جيم محمود المناضل. كل ما دارت لك المعاونة غدوار نسيت اتديس نقشه ماشي مشكل. النمرة تليفوني صونيت يا غيديرها في التعاليق. راتي سي الصوت سي مرحبا سي رشيد مرحبا خويا سلام. زرتي سي الصوت الله يجزيكم بخير. راه تاخدي سي الصوت غين لا 8 الناس يتفرجن، 8 الناس، 8 الناس، 8 الناس يتفرجن، 8 يلا يا 2 دقائق. سير السي بارز سير. مرحبا مرحبا حسنة محمود اخويا مرحبا. اتقاتكش من الدراري كيما 20 واحد يلا 9 الناس 20 بعدا ولا 15 باش نبداو الموضوع. اش كذا تبداو الموضوع تكش من الدراري. بارك الله فيك هدا السي احمد زاكوره بارك الله فيك. رشيده باراز مرحبا تحياتي لك اخويا رشيده باراز. هادي راك كيتسرى الله ان شاء الله، راك كيتسرى الله سنتك كان لايف نكيديك ماشي مشكل. حداك هاد رشيده باراز. شوف رشيده باراز واش كاين الصوت، شوف واش كاين الصوت. موضوع الجمعيات. المهم الدراري نبداو الموضوع هكا نيت نبداو الموضوع الجمعيات يدو محمود الجمعيات كرا الجمعيات. السلام اخويا. لا نبداو الموضوع نيت هكا واخا كاع مارس 7 الناس ولا 8 الناس الا نغي ورسم الصوت راه تبي زرغي لا الى الصوت مزيان تبي زرغي كاس الى الصوت شكون راه رشيد زر قال لي الصوت كيتقطع. شوف دابا واش كاين مزيان هو هذاك. شوف واش هو هذاك ولا نحيد كاع هاد ال kit. بارك الله على السي حسن لدان، بارك الله عليك. راه كاين المواضيع ديال جمعية تفرا ديال الجماعة تفراوتان قيادة تمالك. لا الموضوع غير تزريغ نايت كان الدراري. السلام عليكم السي محمد جوي، زراتي سيلا الصوت هو هذاك السي محمد جوي زر. صافي السي باراز الله يحفظك، صافي الله يحفظك، بارك الله فيك، تحياتي لك اودي السي باراز. المهم راه كله فلان تسلا الشباب يداو حمود، ما يمقورن ولا ما يمزين، كلشي تلام القلب ولا ايمازيغن. سي حسن العدان تبارك الله عليك. المواضيع عن الجمعية تيدو حمود فرنسا ولا المنطقة نترودنت، كلشي المنطقة الجبلية النواحي نترودنت. المهم بالنسبة للموضوع بارك الله فيك اودي السي محمد جوي، بارك الله فيك، تحياتي لك. المواضيع الجمعيات نيدو حمود ولا المنطقة نترودنت، المنطقة الجبلية كلا الجمعيات غير أرض التاوني وريقن سرسنت نكا غاسميتو المحلات نسوا تخدمنو وترمنو وكزنو الغلين. بالنسبة لنساو بعدا في الجمعيات اللي ساوني غير الجمعية اللي غنتحديد الجمعية اللي سني الدراري نتا المكان دا ستيتسكا غاد الفوريستي، الجمعية التحديد الغابوي ياك تسمتها. بالنسبة لأي أي أي غايد أي منطقة تلقى قروية، أي منطقة تلقى قروية. بالنسبة اللي بنو نخ السوق مثلا، كي دارك المحل نخ السوق ولا القهوة ولا ياك تفهمت، تبنيت المحل خ السوق يا ود ربي الجماعة ولا تمشي الرخصة ولا شي حاجة. واش نحيد ال kit السي حسن؟ نحيد ال kit. حسن الهدان قال لي حيد ال kit. والله كاين سيلا الصوت، يلاه زيد سيلا الصوت حيدها ال kit يلاه. مرحبا السي احمد العروي الله يحفظك. والسي باراز مرحبا السي باراز. اتي يا صاحبي لا درنا غير الاصدقاء نواحي من تاك نترود انت السن درنا غير مدوكال راه الصيفيات نت كلشي، هذا هو المشكل. تعاون ديال نغلق القناة، غادي تعاون ديال القناة ريسكر نابوني ريسكر نجيم، فهمت السي باراز الله يحفظك. كرساو راه كلشي في النواحي ياك تفهم، ماشي غير دو محمود. شكون داري الدوكالينو بزاف غير من تاكرو ولا تماروت ولا راه ساو راه خفتي دو محمود ولا غير شكون حتى نتنادي نتعاون نغلق القناة راه سكر نابوني راه سكر نجيم. كندير غير الدوكال بزاف غير نواحي نواحي من تاك نغين ولا ولا قيادة تمالوت كل الدوكال العمر هذا نغين. وكان يستفيد الفيديوهات راه تعاون على القناة راه سكر نابوني ماشي زعما. بارك الله على السي باراز الله يحفظك. المهم زرات غير سيلا الصوت كان لازم شكون حيد على ال kit غيلا زراتي سيلا الصوت لازم يكون بخير. شكون حيد على ال kit هناك السي حسن الهدان حيد ال kit زراتي سيلا الصوت يغدو غدا نبدا كاع ال kit. كاين ال kit السي حسن الهدان، كاين الصوت السي حسن الهدان ولا ما كاينش الصوت؟ اش كنت نسيتي ال kit؟ كاين الصوت يلا سير ناونا. المهم ولا اي واحد الجماعة قرويه صافي الله يسخر سي باراز. اي واحد الجماعة القرويه الا في السوق الاسبوعي دارس المحل البيع والشراء ابنات ولا يسغات نغدي غير بنا القهوة السوق نغدي كيسي بناتي كيمي يساسفك الجماعة الرخصة يسي بنات الرخصة ان واخا ديو ربي واخا ديو ربي تيجي نس ولا المحل نس البيع والشراء تشكا تيجي غا غاد يقاوي الملك الغابوي يقاوي الفورستي انا راه تعاود الدولة غير بناس الرخصة. احمد العروي واخا صافي السي احمد العروي، صافي السي احمد العروي الا الصوت ماشي مشكل. نا كاين واحد درس المحل ولا القهوة ولا المحل بيع الشراء السوق الاسبوعي نواحي نتعامل نترود كلشي فاس ولا غنكي ولا حتى يداو محمود تبنيت القهوة السوق ولا استحانوت البيع والشراء ياك تفهم يساك تفهم الجماعة الرخصة يا ود ربي واش كاد المحل منك يا ويل الفورست يا ويل المخزن. يقدرش كان اكس الافراغ يقدر يدخلوا المحل ولا شي حاجة، يقدر يكتل الرخصة. انا راك تعوض، راك كانت تعويضات يا ولد ربي الجماعة، وراك تشري الرخصة ولا لي رخصه ولا كي والو. انا غانا زيد اختو كان يواسي في الدار كي انا دارك بلا اتهند سيري سير. انا كانت يا شكون غنكلو سقساكيس. انا فوني بالنسبة لاي غير تسكرات الجمعية تا صاحبي، تسكر من الجمعية اللي في لوني غاد. بالنسبة للدراري نتا المكان دابا بزاف سوالا غير سنة الجمعية ديال اللي كنلقاو دوار تي ديتو نخدم دارك تخلي ومن دارك تخلي لي ومن الجمعية ومن تا المكان. تحياتي لك اخويا السي جكوت، مرحبا. دارك الجمعية الفلاحة نتا المكان تاعي اختي، انا راه نتكلف نفس الدوسي صافي كلشي خصها غير غيرنا غير سنة الجمعية انا راه نتكلف نفس الدوسي نون. هاي كانت تلقى اي واحد يرى يبنو المحل السوق من هنا لقدام، يقدر يسكر القهوة، يقدر يسكر تيبنو هذاك في الجماعة الرخصة داك سيري الترخيص ما تبني. اشكون يقضيو ربي رانا يدخلون ولا راك تحين راك تسكن الافراغ ولا شي حاجة. السلام اخويا. لا هذيك لا، تشوف هذا اللي حدايا ها واحد الثاني الجماعة تحمل المسؤولية، غيتفيها الجماعة الرخصة تبنوت الا ديك الرخصة ما تبنيت في السوق. ها الجماعة يتحمل الرخصة، يتحمل المسؤولية. يزديو ربي تعاطفنك هذيك، يتعاطفك هذيك رئيس الجماعة كاع متاكلنك انك غير بنو انا سيرك وما ناقما وذلك بلا تسلك المسائل اللي اشور خلون ولا تحين الافراغ. يعني كانت تلقى كلشي ساقصا غيرنا. بالنسبة لك الجمعية غير يدو محمود وري نتا كوا تخدم نتا ورسمي كان غاد ورساك ما كان الجمعية ولا ما توريكين يدو محمود ولا كلشي بعيد كلشي غير يدو محمود نوع انترود عند كلشي. الرئيس الجمعية اي رئيس الجمعية خصو يخدم، خصو يتحرك اصاحبي، خصك تخدم تا هما يغور تصدرتي غاياتي الجمعية ولا شي حاجة غادي تلقى مسؤولية. غادي الجمعية في الجماعة، غادي الجمعية تخدم في الجماعة. غنأكد عليك راه الجمعيات اللي انت غادي نلوحات نتيني تلقى واش كان الدري لان كان داري الاوديوات ولا كلشي الفيديوهات. تحياتي كرا الجمعيات القيادة تمالوكت، قيادة تمالوكت تماروتي يرقيتن تماروتي يرقيتن. عطينا عقل سكن كرات السبيطار لا تعرف تسكن ثلاثة السبيطار لا تسكن غير الجمعيات واحد وتنت كرات السبيطار لا تسكن خيرات دولار. اكبر السبيطارات تسكريات الجمعية القيادة تمالوكت تتسكن الجمعية تلاقي الى 17 سرير الفيديو سلوات غات كلشي ماشي تسكتوبه ولا 17 سرير كيتي لا ريغلي 8.5 مليار ونص ريغلي سيدو رانا تاع نسكن السبيطارات ديالنا مزيان غير الجمعيات واحد وتنت زرا اللي قال الجمعيات وراك سوقني الجماعة ولا ما كل الجمعيات هضرنا غير محمود والو زوج وكان الجمعيات زوج وكان المرشحين لا الجماعات بحال بحال. السلام عليكم اخويا، مرحبا. عبد الله الشوال عبد الله شوال، مرحبا. ناهي نكون غير محمود زوج وكان الجمعيات زوج المرشحين بحال بحال زوج رؤساء الجماعة بحال بحال كيف كيف يا الميزان غلان يا تكنين. وفي الناس اللي من الشرطة هضر من الشرطة بعدا ارتسل تخدمني من الشرطة سنتي من الشرطة غير محمود واحد قبلوا في المرشحين ام الشرطة بعدا كيتقابل يدينك ام الشرطة كيتقابل يدينك يقابلك الزيت يقابلك اللوز تخلص استغراق نسي ما المرشحه في لاص 6 سنين لا علاقة بدا في لاص والو. وكان كنا كدرنا غير الجمعيات ولا تخدم غير محمود وخدمت موت انت صاحبي الجمعية صراحة مزيان موت انت. شوف اصاحبي شوف تبارك الله الجمعيات غير القيادة انت مالوكش تماروتي ريتنا راه قلبنا تكرات السبيطارات داروا سوا خص الدالي ماشي تسكتو بانكي او سوا خص الدالي تيلوحوا الفيديوهات نسني تقام ولا كلشي شرات السبيطارات وراك تسوقني الجماعة ولا غير اسمع قلنا تبنوا الجمعية السبيطار قيس 17 سرير قيس كلشي جميع المسائل نكوني غير محمود والو يا تفرملي تنتضربتي سنة دو طبيب والو مده 18 سنة يا ما هاد الجمعية تنتي والو. اتي ما تيخسر ما يزدرنا لك الجمعية غير محمود تاكل كورطان اللي تاكل كورطان اللي فاسا ولا غنفوريستي لينا الخامي ويانا واه اللي 63 8 شكاية ولا غانا تنسو اللي قال هكا. غانا تنسى اللي قان كاني غانا تنسى اللي قان. اتكن الطلبة تاعكم هاتشتو 60 غا انت كالكورتان غا انت ما يوينا غا هنا وتو فيدا تبنو تو فيدا تحرك تو فيدا، ولكن ما درت سولت ما درت فاهم ما درت جمعت يعني كانت تقا. الموضوع على الجمعية تيدو محمود خصك انت تخدم انت تحرك انت على تقنص الجماعات. الجماعة الاولى داك تكر والو الجماعة يعني كتجليزي الاوراق اللي كدرتني تي حتى خصوصا اختي الليلة غدا محمود افاسا ولا ما دير لك تا وزه. يعني كنت كتكره المشروع كتكره المشروع يا كنت كتكره اش كنت كتكره المشروع كنت تسكر زوج كان المارشي اللي خصك نكون غدا السوق ربي وانا تيقال المارشي ازدا غاودا وسينا هاد المارشي شكون نتوما تزمت الفندق تيعطينا تسمى اختنا الاهانة صاحبي. زوج كيحقر بنادم زوج كيحقرنا صاحبي. يسيد المشروع وسيد المشروع الخضرت شكون ناخذ الفندق صاحبي تزمت البهايم ما نقول كوني بنادم ياخذ البهايم بنادم زوج كيحقر صاحبي. الا سيفتو نتا الا سنتنا نسكن المشروع ناخذ الزمت الفندق البهايم المشاريع نسنتني المشاريع نسنت كلشي تقدم وليدي نشرك نكوني ولي نشرك ديس نكوني كورو عطي العور ماشي سوقو. مسكين وروك ليك الجماعة ارتكر الفندق ارتكر المارشي تزمت الفندق البهيم تزمت البهيم عطي الخضر تاعنا صاحبي. وكانوا كل الجماعات غير محمود الجمعيات وموت انت صاحبي ما يسخنت الجمعيات ما داكون راه كل الجماعات. بارطاجات الدراري تكمجين بارطاجات باش غدا غور سينيالين لايف الصغير يغدر ربي سيتينا لايف الصغير غير تدعمو حتى الفيسبوك. انا داس نسكن كيجي ما شدو غرده سينيالين لايف على الفيسبوك العيون لازم تسغوا انا محمودي صريح غير كان غير كازين غير كانت تلقى الدراري الجمعيات يدو حمود تحركت خدمات وانا وريز دارنا يخدم يسرس الاوراق راني حيتني على الجمعيات غنا واحد انت مروتير قلت انا خدمت عند السبيطارات الديوين اما كنا ردي دابا حتى كالشاريشت نقول لكم انا من هنا تسامحني كنت ننتقد حتى كني كيسا كتنتقد اي جمعية لا يدو حمود ما تكلفش جميع المسائل خصها تخدم تتحرك الانخراط خصها الانخراط الرؤساء. السلام اخويا محمد مقتصد مرحبا الله يحفظك مرحبا. عمر انفقان مرحبا. اي جمعية يا محمود خصها كنت تدرى الشباب هادي يفوق التعاون بعض الجيس نخارطهم واخا انت كم غير واخا غير 30 درهم في الشهر ولا 40 درهم في الشهر ولا اين ما تزدرت نخار تعاون ندير تسنى ولكن انت واخا تعاون خصها الجمعية اللي تيلين الجماعة لا علاقة نقولها لك انا من هنا لا علاقة. ما بالنسبة للجمعية ما ديت لا غير سنة الجمعية غدواري خدمت ولا غير تخدمت راه قليلين جميع المسائل. جميع المبادرة الباب المبادرة ديما يرزم ولا التنمية البشرية. هاتي الصباح يعطيو ربي في تحصيات الصباح ان شاء الله زيك الصباح في تحصيات المبادرة قست فعايا المشروع ديال هذا نسكر الله تزرم. اللي خصك ما يتخدم ولا كنا صاحبي والو خدمت غير خدمت الجمعيات اصاحبي موت ندغي الجمعيات. والجميع صاحبي اللي ورزدان حتى اك تحيد تاك اك تحيد هارتك الكورت نفورس سيستما هو هي صاحبي يحكي تريد تبنوت ولا غا نخدم اختي راني برزاف دا فورستي تلقمت سيتا كلبسني الدراري من السوق اتي صاحبي اتي غانا اتي حشومه صاحبي غانا تي غنور الصح اتي غنقلت المشاكل قلت غانا تي غانا فاسني زرات الجميع الفلاحة زرم اختي النوامان اديتو نتخدم ادي تسقسا كيسني كيسقسا عليك زعر غاس هذا غاس تسقسا عليك كيهضر تعاوني غير غاس غير اختي انا ديتو نخدم حتى كيختك الجمعية اللي ساوني باش تاكل كورطاس تلم تاكل كورطاس شايف نتفراوت ولا تيزي ولا غانا نسرسنا غانا نسيت غانا صغينا صاحبي نقولو سيتي نبدا غير دوران نسند غير تبع عمرنا نحيد نهند راني كانت يا ايات مازيرت غير كانت كاع بالنسبة للموضوع اللي ما كاع المرشحين الجماعة نتا ما كانت لازيكم بخير غير اللي ساوني غاتيرتيتو الله يرحمكم الوالدين 14 مرشح الله يجزيكم بخير تفرمليت اللي ساوني نور تيتو غدو طبيب ولا تير انا السي المرشح ديالنا ملعب القرب نتا المكان تحرك السي المرشح ديالنا الله يجزيك بخير اقرب وقت قني اللي غير المهم المطالب اللي ساوني غنكي اربعة المطالب هاتي ستيكاتي بالعام كلشي في راسو. كاتب السي كاتب العام ديال تلمكات، الله يجزيك بخير، حرك لي عاوتاني، راه دوك الناس راه ناعسين، دوك المطالب اللي كنطلبو انا تما ضروري، انا راه ما غاديش نتنازل عليهم. انا قلتها لكم 14 مرشح تفرمليت لي ساوني اقرب وقت استيزاو من طبيب الملعب القرب اني اختني مرشح ناقي ني الله يجزيك بخير. هاي غير كثير صغير غير رئيس الجمعية وما انت المكان، الله يرحمك الوالدين، غالي ساكنني غا تسكر، غالي ساكنني غا تتبق تطبق المسطره على كل شيء، بحال الفقير بحال الغني. قضية وامانه تخلص الجماعة ازدا الجماعة تخلص الجماعة تخلص الكورنا تخلص المدرسة. حماد وحمود دار سلطة مسطر ب4 ريال، الدار تخلص دار حماد وحمود، الله يرحمك الوالدين، عفو تسغومان حماد وحمود، عفو تسغومان. واخا راه لازم تخلص لك الدراري انت ما كان حتى شي مشكل، لان تفار كنا نشكا العيد الكبير انا تفارتي حماد وحمود فيك تا خويا، ولكن اللي غتخلص الجماعة، اللي غتخلص الجماعة بالكورنا د المدرسة عندنا نخلص في حماد وحمو على حسابنا. يصور تخلص الجماعة د الكورنا بلا الضغط نسيت تواصلت غندغلين الدراري اشكون حاضر زريت ما سميتو اللي تخليها كله خاصنا الدراري لان غلا العيد الكبير كرا فيها 6000 كرا 4000 كرا 5000 تسمى قارتات ندخلوا تواصل خلصنا. ولكن ان شاء الله العيد الكبير هذا غادي ربونا تخلص الجماعة ولا الكورنا ولا المدرسة عندنا فينا 4 ريال صغير غير، ورا داك خلصنا 4 ريال، هذاك فين كي صغير غير. السي رئيس الجمعية ديال اوامن هايني غاكتين حماد وحما خويا عفو مسكين ودرتي لي والو، كل راه بلاصتي تخلص، وهايني غتخلص من يدنا. الشاطو ويستين اصاحبي، غادي نزيد الشاطو ويستين، الشاطو ويستين تقين نزيد الشاطو تلا المشروع المبادرة انا تناني لا نسلغ الفلوس الشاط نسلغ الفلوس، الله يجزيك بخير. عقيني للشاطو ويستين غيكي السوق، الله يرحمك الوالدين. فاش غوان اي تعمر الوقت هاد الليالي، تعمر غوان، اي تعمر غوان الشاط غوان، اي تعمر شارجان ويستين، يعمر الوقت يدور السيكور الوقت الصيف، الوقت الصيف يتخدم غوان اللي تيعمرنا هكا. الله يجازيك بخير السي رئيس الجمعية ومان. أورسنا حياة بنادم ما تحشمت تي حسن هما وقسمت كامل حسن هما اللي حريقة رئيس الجمعية ومان اللي حريق اللي سقسى ابراهيم الميلي، سير سقى ابراهيم الميلي غاك شفتو بان كذا كل سقساتو حسن هما يبيتني في الكوليج. حسن هما يبي اماني المدير الكوليج ارتي تكاطاغويت في التليفون ارتي تسحرمو ارتي تسحرمو سقسى ابراهيم الميلي، سير سقسات غيكا ارتي تسحرمو الناس حسن كي والو تبقى حسن خوادري يتبق القانون، يبيتني في المدير الكوليج هو 2013 ولا 2012 اللي حريقة حسن الخوادري رئيس الجمعية ومان اقبرتني بي في الكوليج ام فلاس يعقل في المدير الكوليج ارتي تسحرمو ما ايناس يبي ايناس. لا اختي لا سالا ليا شوف اسماعيل ناكي بيتني المدير الكوليج إذا رديت تصوني كتستاغوي تيكتاغوي اللي تصوني حتى الجماعة الناس حسن الخضر ما كنعرف لا هذا لا هذا، غنطبق انا القانون بحال الكوليج بحال انا سول صاحبي سقسى الدراري انت ما كانت ابراهيم الميلي سقسى محمد نيت به حق راسني بي حسن هما الكوليج المدير اي ناس خاص نترزم غير السيمانة نتكدل المسائل اما يفترز باش نسول انت ولا ابراهيم الميلي وما انا اللي خص اللي غادي والله رتني زير الحسن الخوادري بالله حتى كي خصها تزير داك ما حنا وانا ورينا تخلص بيا السي تسلم كانا الله يرحمك الوالدين من دنا.